السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھروں میں برکت شروع ہو جائے، آپ کے کاروبار میں برکت شروع ہو جائے، آپ کی روزی روٹی میں برکت شروع ہو جائے، یعنی ہر پریشانی آپ کی ختم ہو جائے، آپ یہی چاہتے ہو تو آج میں آپ لوگوں کے لیے یہ عمل لے کر آیا ہوں۔ عمل کون سا ہے؟ درود اکبر کا عمل ہے۔ آپ لوگ اسے روزانہ سنا کریں۔ میں آپ لوگوں کو روزانہ سناؤں گا ویڈیو میں، تو آپ لوگ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو بھائی ہمارے پریشان ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچ جائے اور ان کی بھی اس ویڈیو کے ذریعے پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ تو آپ جس مقصد کے لیے اس درود اکبر کو پڑھو گے یا سنو گے تو انشاءاللہ اس مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ چلیے دوستو، میں آپ لوگوں کو درود اکبر پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اور اسی طریقے سے آپ لوگوں کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد دونوں ٹائم سننا ہے۔ اگر آپ کو دو ٹائم نہیں مل پا رہے ہیں تو آپ لوگ ایک ٹائم ایسا چوز کر لیجئے گا جس میں آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو، جس میں آپ کو سہولیت ہو، اس ٹائم آپ لوگ یہ درود اکبر سن لیا کریں۔ چلیے سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحرمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الامی، اللہم صل علی محمد سید المرسلین، اللہم صل علی محمد سید النبیین، اللہم صل علی محمد سید المؤمنین، اللہم صل علی محمد سید المتقین، اللہم صل علی محمد سید الصالحین،
الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابطين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين.
اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا مكي الله. الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله. الصلاة والسلام عليك يا مدني الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله.
الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة. الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي. الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي. الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي. الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابطين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين.
اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائلين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين.
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुहिब्बीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल महबूबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मौरूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मक़बूलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुश्ताक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल आशिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल माशूक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल आरिफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल वाइज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मज़कूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुनअमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअज़्ज़मीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुबल्लिगीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुनादीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअद्दिबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुफस्सिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअल्लिमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल आक़िलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल बाज़िलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल अजबदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतअब्बिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुस्तमिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुक़व्वबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुहर्रिदीन। तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। चलिए दोस्तों, अब आपको मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।